مساء الخير. قلت لكم تعالوا خلينا نحكي عن شاي سافرونا اللي بالكولاجين، مو العادي، هذا الاصدار الجديد اللي هو بالكولاجين. انا نشرت لكم عنه سابقا وحكيت لكم عنه، بس بالاعاده افاده. قبل شوي نشرت بس سويت tag مو للصفحه الرسمية مالتهم فمسحته. اني سويت لي كوب حتى اضرب عصفورين بحجر. اول شي لانه اني يعني اشرب شاي سافرونا مرة واحدة باليوم، ما اشربه هواية، ما عندي وقت. فهسه ردت اشرب شي حار، فقلت هم خلي اشرب شاي سافرونا وهمينه شي حار على مود الانفلونزا وهيجي. بنات، شاي سافرونا اللي هو الاصدار الجديد اللي بالكولاجين، اول شيء اللي هو فوائده معروفه، هو قاطع شهيه، يعني يقطع الشهيه، وهاي عن تجربه انه هو يقطع الشهيه. شغله لخ انه هو بالكولاجين، هذه اللي بالكولاجين راح يحفز نسبه الكولاجين اللي.